عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله وفي صحه جيده. بالنسبه للوصفه ديال اليوم، هي وصفه خاصه بزاف الناس، خصوصا في فصل الشتاء كيبقاو كيضربهم البرد وكتجيهم داك الكحه، اما عامره اما خاويه. المهم جبت لكم جوج ديال الوصفات زوينه بزاف ومجربه. الوصفه الاولى اللي هي كنحتاجو فيها فقط هنا اللفت وسنيده. شنو كديروا؟ كتاخدوا لفته بحال هذا الشكل، لفته. المهم انا كنفضل هذا حسن، هذا حسن من داك اللفت الاخر اللي كيكون طويل. وشنو كديروا؟ كتحفروا بحال شي حفيره هنايا، وكديروا وكتاخدوا معلقه سنيده صغيره وكديروها في داك الحفيره وكتخليوها ليله كامله او حتى 6 ديال الساعات، وكتعطيكم بحال هذا السيرو. هذا كيكون الا لاحظتوا بحال السيرو، وهو كيطلق سبحان الله، هو بوحدو طلق. هذا ماشي انا درت له الماء، ولكن راه بوحدو كيطلق هذا السائل. هذا كتشربوا هاد المعلقه اما في الليل او اذا كنتو غتشربوها في الصباح قبل الفطور. راه يعني كيحيد هاد المشكله ديال الكحه وزوينه بزاف. ولا الا بغيتو، المهم الا كنتو غتشربوها في الليل خصك توجدوها في الصباح. الا كنتو غتشربوها في النهار توجدوها في الليل بالطبع وتخليوها كتبات. انا درتها في الثلاجه، حفرتها ودرت ليها هاد معلقات سنيده وخليتها في الثلاجه، ولا بدا في الصباح صبحات على هذا الشكل. اما اذا بغيتو كميه كبيره كتاخدوا فقط هاد اللفته وكتحكوها مزيان في الحكاكه الرقيقه، وكتزيدوا عليها معلقه ديال سنيده وكتخليوها وكتغطيوها بشي حاجه وتخليوها ليله كامله، وكتطلق داك السائل بزاف يعني بكميه كبيره، وغتبقاو دائما تاخذوا منه معلقه تشربوها قبل ما تنعسوا. اما الوصفه الثانيه عندنا فقط غادي نحتاجو هنا الحليب. غتاخدوا كاس ديال الحليب وتغليوه مزيان حتى يغلى. المهم حنا غرضنا به يكون سخون بزاف، باش كنزيدوا له هذه بحال الحلوه ديال مكتوب فيها جانجومبر، انا خديتها من عند واحد العشاب، هي ديال سكينجبير، جانجومبر ديال سكينجبير مجهده بزاف. شنو كديروا؟ كتحلوها وكديروها في هاد الكاس ديال الحليب وكتخليوها حتى تذوب مزيان، وكتشربوها وتنعسوا وتدفاو مزيان باش كيعرق الجسم، ان شاء الله غتشافاو من داك الكحه او حتى اللي عنده البرد في الصدر. راها زوينه بزاف، هذه جربتها وراه مجاهده. ما عرفتش واش كتباع في بلايص اخرين، المهم انا لقيتها عند واحد العشاب. ممكن هذوك اللي كيبيعوا داكشي ديال الاعشاب ولكن ما عرفتش واش كتباع في بلايص وحده اخرى. المهم ها هي على هذا الشكل، قلبوا عليها. يلا البنات بلا ما نطول عليكم، كنتمنى تجربوا هاد الوصفات، راها غتفيدكم. وبسلامه عليكم، ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله.